السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة في الفيديو ده هنتعلم الساوند في تأسيس الانجليش. مهم جدا ان ابنك يعرف الساوند، تمام؟ عشان يتأسس صح ويعرف يقرأ بقى ان شاء الله. اول حاجة طبعا يعرف الليترز كويس زي ما قلتلك، ومليه كتير عليها باللخبطة عشوائي. الحرف اللي بعده، الحرف اللي قبله، طب قول كذا، طب اكتب كذا. عرفيه الاتجاهات الصح للكتابة، ان هو يكتب صح، يكتب الحرف بطريقة مظبوط. زي ما قلت الكتاب ده هيساعدك ان شاء الله في تأسيس الانجليش برضو، وحاجة بسيطة جدا. اول حاجة نعرف الساوند اللي هو ايه. الليتر خلاص عرفها، تمام، عرف النيم بتاعها. نعرفه ان كل ليتر له نيم وله ساوند. النيم اللي هو A تمام، لكن الساوند اللي هو تمام. اوكي. ب ك د ج ه تمام. ايه حرف الاي ايه كسرة تقيلة شوية، او هو الكسرة يعني. حرف الجي ج، حرف الكي ك، حرف ال ل، حرف الام م، حرف الان ن، بيضحك ابتسامة على شكل ابتسامة. حرف الان ن تمام. حرف الاو حرف البي ب، حرف الكيو كو، حرف الار ر، حرف الاس س، حرف التي ت، حرف اليو حرف الفي في، حرف الدبليو و. دايما الحرف ده بيتلخبطوا فيه، اربطيه دايما بكلمة، تمام. واتش ويندو شباك. واتش ساعة يد. كس حرف الواي يه برضو ده بيتنسي. واي اخر حاجة اسمعها ايه؟ يه تمام. حرف الزي ز